السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خاوتي، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيناكم فيديو جديد، فيديو خفيف ظريف، ما فيش حاجة كبيرة. جينا نوريكم كيما العادة، نوريكم كيفاش نركبوا la gauche تاعنا. كيما راكم تشوفوا خاوتي، هنايا رانا ركبنا la gauche تاعنا هنايا في هذا الصالون. وهذا الفيديو رانا دايرينه للمبتدئين اللي مازال غادي démarrer في هاد الحرفة هذه وباغيين يتعلموا. هذه هي خوتي، وهذا هي la gauche تاعنا. بعد ما نديرو trait niveau تاعنا ونتراسيو بال cordax، نبداو نركبو في la gauche تاعنا كيما راكم تشوفوا خوتي هنايا. la gauche هذه درناها صغيرة باش تجي حاجة ظريفة وشابه. La gauche تاعنا هذه فيها 4 سنتيم، درنا لها واحد الديكور خفيف باش ما تجيش كبيرة بزاف وما تجيش مخسره plafond، تجي حاجة صغيرة وظريفه ونقيه كيما راكم تشوفوا خوتي. toujours خوتي، كي نبداو نركبو في la gauche تاعنا نبداو من القنت. اختار اي قنت تبغي تبدا فيه، بدا في القنت اللي يساعدك. الحبة الاولى قص لها 45 degrés تاعها من جهة القنت وركب. وكي تركب الحبة ركب toujours، ركب فوق الخط اللي تكون متراسي، ما ديرش الخط من فوق، على خاطرش الخط من فوق تعيا تتبعه و la gauche تخرج لك عوجها من الجهة الثانية. toujours ركب على الخط من الجهة الثانية. الحبة تاع la gauche تاعك ركبها فوق الخط كيما راكم تشوفوا خاوتي. كي توصل للقنت الزاوج اللي من الجهة الثانية قص 45 degrés، والحاجة اللي نوصي عليها دايما، كي تركب الحبة الزاوجة مع اختها essaye تفينيها directement باش تجي الخدمة مليحة وتربحك شوية تاع الوقت. كما راكم تشوفوا خوتي، تقدر هذيك الزيادة تنقي. هنا عندنا faux pilier اللي هضرت لكم عليه في الفيديو اللي قبل. هنا غادي نخدمو القنت تاعنا. اهم حاجة هي العبارات خوتي، ماذا بكم تديو العبارات نيشان باش كي تقصو la gauche تاعكم وتقصو 45 degrés، بغات داخله ولا اللي خارجه تاع القنت، تخرجوها نيشان. خرجوا القناة متقاربين بزاف باش كي تجي تفينيهم يجيوك ساهلين في ال finition. العجينة تاع التركاب خاوتي ماذا بكم ما ديروهاش قاصحة بزاف بزاف، وما ديروهاش مطلوقه بزاف، ما ديروهاش جارية بزاف، خاطر لو كون غادي ديروها قاصحة بزاف غادي تغبنك في التركاب وما تنجمش تعصر على الكوجه تاعك. وقادر لو كون تعصر بزاف على الكوجه تاعك وتكون البلاط موراها قاصحة قادر تنقرضك فيها. وما ديروهاش جارية، خاطر الجارية تاني غادي تقعدوا شادينها بزاف وما تشدلكمش. ديروها عبار، ديروها ما جارية ما قاصحة، ديروها نص نص. كما كتشوفوا خوتي، هنا راني درت الكره تاعي في، درت البلاط تاعي في الكورجه. قبل ما تشد الكورجه باليد اللي تكون تخدم بها بالكرة، بدا بك دير بيدو قدامك باش قبل ما ترفد الكورجه تاعك وتلصقها. Essaye تشلل يدك في الماء باش ما يبقاش الوسخ لاصق في ال gourgette. كما تشوفوا هنا راني نعمر فيهم من تحت باش نفينيهم direct. هاد العملية انا نديرها غير هنا في la gourge، ما نديرهاش في ال fond plafond كاع. عندي غير la gourge اللي كي نركبها نبغي باش كل ما نحط بلاصي حبه نفينيها، نبغي la gourge تاعي تكون مفينيه. من بعد كي تولي دير البلاكه تاعك وتحط فوق la gourge وتخدم خدمتك كاع، معليش تما خلي كلشي هيا خوتي شوفوا كيش راه تبان مسرحه، الله يبارك ما شاء الله. ما راهش تبان مليح مليح مع les taches نتاع البلاطو كاع، بصح راها ماشية حبه وحده كيما يقول لك. كي تركبها فوق الخط تكون متراسيه تخرج لك كاع كيف كيف. هي وهذه هي خوتي، وبارك الله فيكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.